بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أثني عليك بمونتك على ما نلت بالثناء عليك، وأقر لك على نفسي بما أنت أهله، والمستوجب له في قدر فساد نيتي وضعف يقيني. اللهم نعم الإله أنت ونعم الرب أنت وبئس المربوب أنا، ونعم المولى أنت وبئس العبد أنا، ونعم المالك أنت وبئس المملوك أنا. فكم قد أذنبت فعفوت عن ذنبي، فكم قد تعمدت فتجاوزت، فكم قد أثرت فغلتني عثرتي، فلم تأخذني على غرتي، فأنا ظالم لنفسي المقر لذنبي المعترف بخطيئتي. فيا غافر الذنوب أستغفرك لذنبي، وأستقيلك لأثرتي، فأحسن إجابتي، فإنك أهل الإجابة وأهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قوي بدني علي بعافيتك، أو نالته قدرتي بفضل نعمتك، أو بسطت إلي يدي بتوسعة رزقك، واحتجبت فيه من الناس بسترك، واتكلت فيه عند خوفي منه على عناتك، ووثقت من ستوتك علي فيه بهلمك، وأولت فيها على كرم عفوك. فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو لي غضبك، أو يدني من سخطك، أو يميل بي إلى ما نهيتني عنه، أو ينام بي عما دعوتني إليه. فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب استملت إليه أحدا من خلقك بغوايتي، أو خدعته بحيلتي فعلمته منهما جهلا، وعميت عليه منهما علما،
ولقيتك غدا بأوزاري بأوزار مع أوزاري فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الغبر ويضل عن الرشد ويقل الرزق ويمحو البركة ويخمل الذكر فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب أتعبت فيه جوارحي في ليلي ونهاري وقد استترت من عبادك بستري ولا ستر إلا ما سترتني فصل على محمد وآله واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب رصدني فيه أعدائي لهتكي فصرفت كيدهم عني ولم تعنهم على فضيحتي كأني لك ولي فنصرتني وإلى متى يا رب أسيفة تمهلني وطالما عصيتك فلم تؤاخذني فسألتك على سوء فعلي فأعطيتني فأي شكر يقوم عندك بنعمة من نعمك علي فصل على محمد وآل محمد واغفر لي يا خير الغافرين اللهم فاستغفرك لكل ذنب قدمت إليك فيه توبتي ثم واجهت بتكرم قسمي بك وأشهدت على نفسي بذلك أولياءك من عبادك أني غير عائد إلى معصيتك فلما قصدني بكيد الشيطان فمال بي إلي الخذلان ودعتني نفسي إلى العصيان استترت حياء من عبادك جرأة مني عليك وأنا أعلم أنه لا يكنني منك ستر ولا باب ولا يحجب نظرك إلي حجاب فخالفتك في المعصية إلى ما نهيتني ثم كشفت الستر عني وصابيت أولياك كأني لم أزل لك تائب وإلى أمرك يا مسارع ومن وعيدك يا فازع فلبست على عبادك ولا يعرف بسيرتي غيرك فلم تسمني بغير سمتهم بل أسبقت علي مثل نعمهم
ثم فضلتني في ذلك عليهم حتى كأني عندك في درجتهم وما ذلك إلا بعلمك وفضل نعمتك فلك الحمد مولاي فأسألك يا الله كما سترته علي في الدنيا ألا تفضحني به في القيامة يا أرحم الراحمين. اللهم أستغفرك لكل ذنب سهرت له ليلي في التأني لإتيانه والتخلص إلى وجوده حتى إذا أصبحت تخطأت إليك بهلية الصالحين وأنا مثمر خلاف رضاك يا رب العالمين. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب ظلمت بسببه وليا من أوليائك أو نصرت به عدوا من عدوك أو تكلمت فيه بغير محبتك أو نهضت فيه إلى غير طاعتك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم أستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إليه أو هذرتني إياه فأقمت عليه أو قبحته لي فزينته لنفسي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب نسيته فأحسيته فتهاونت به فأثبته وجاهرت به فسترته علي ولو تبت إليك منه لغفرته. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب توقعت فيه قبل انقضاء تأجيل العقوبة فأمهلتني وأدليت علي سترايا فلم آل في هتكي عني جهدا. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.
اللهم واستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يهل بي نغمتك أو يحرمني كرامتك أو يزيل عني نعمتك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يورث الفنايا أو يهل البلاء أو يشمت الأعداء أو يكشف الغطاء أو يهبس قدر السماء فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب عيرت به أحدا من خلقك أو قبحته من فعل أحد من بريتك ثم تقحمت علي وانتهكت جرأة مني على معصيتك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله فاستحييت منك وأنا علي ورهبتك وأنا فيه ثم استقلتك منه وعدت إلي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب ثورك علي ووجب في فعلي بسبب عهد عاهدتك عليه أو عقد عقدته لك أو ذمة عليت بها من أجلك لأحد من خلقك ثم نقضت ذلك من غير ضرورة لرغبتي فيه بل استزلني عن الوفاء بالبطر واستحطني عن رعايته الأشم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمتك أنعمت بها علي فقضيت بها على معصيتك فخالفت بها أمرك وقدمت بها على بيتك
فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب قدمت فيه شهوتي على طاعتك وآثرت فيه محبتي على أمرك وأرديت نفسي فيه بسخطك وقدمت إلي فيه بأعذارك واحتججت علي فيه ببيدك. فصل على محمد وآل محمد واغفر لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب علمته من نفسي أو نسيته أو ذكرته أو تعمدته أو أخطأته فيما لا أشك أنك سائليا فإن نفسي مرتهنة به لديك وإن كنت قد نسيت وغفلت عنه فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب واجهتك به فقد أيقنت أنك تراني عليه فأغفلت أن أتوب إليك منه وأنسيت أن أستغفرك له. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب دخلت فيه بحسن ظني بك أن لا تعذبني عليه ورجوتك لمغفرته فأقدمت عليه وقد عودت نفسي على معرفتي بكرمك ألا تفضحني بعد أن سترته علي. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب استوجبت منك به رد الدعاء وحرمان الإجابة وخيبة التمام وانفساخ الرجاء. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك
لكل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويحبس الرزق ويرد الدعاء. فصلى على محمد وعلى محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يورث الأسقام والفناء ويوجب النقم والبلاء ويكون في القيامة حسرة وندامة. فصلى على محمد وعلى محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب مدحته بلساني أو أذمره جناني أو هشت إليه نفسي أو أتيته بفعالي أو كتبته بيدي. فصلى على محمد وآل محمد فاغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب خلوت به في ليل أو نهار وأرخيت علي فيه الأسرار حيث لا يراني إلا أنت يا جبار. فتابت فيه نفسي فميزت بين تركه لخوفك وانتهاكه لحسن الظن بك. فسولت لي نفسي الإقدام علي فواقعت وأنا عارف بمعصيتي فيه لك. فصلى على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب استقللت واستكثرت أو استعظمت أو استصغرت أو ورطني جهلي فيه. فصلى على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب مالأت فيه على أحد من خلقك أو أسأت بسببه إلى أحد من بريتك أو زينته لي نفسي أو أشرت به إلى غيري أو دللت عليه سواي أو أسررت عليه بعمدي أو أغمت عليه بجهلي. فصلى على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب خنت فيه أمانتي أو بخست فيه بفعل نفسي أو أخطأت به على بدني أو آثرت فيه شهواتي أو قدمت فيه لذاتي أو سأيت فيه لغيري أو استقبيت إليه من تابني أو كاثرت فيه من مناني أو قهرت عليه من غالبني أو غلبت عليه بهيلتي
أو استزلني إليه ميلي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب استعنت عليه بحيلة تدني من غضبك أو استظهرت بنيله على أهل طاعتك أو استملت به أهدا إلى معصيتك أو رأيت فيه عبادك أو لبست عليهم بفعالي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين مولاي من. اللهم واستغفرك لكل ذنب كتبته علي بسبب عجب كان مني بنفسي أو رياء أو سمعة أو خيلاء أو فرح أو حقد أو مرح أو أشر أو بطر أو حمية أو عصبية أو رضا أو سخط أو شح أو سخاء أو ظلم أو خيانة أو سرقة أو كذب أو نميمة أو لعب أو نوع مما يكتسب بمثل الذنوب ويكون في اجتراحه العطب فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب سبق في علمك أني فاعله بقدرتك التي قدرت بها على كل شيء فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم استغفرك لكل ذنب لهبت به سواك أو عاديت فيه أولياك أو باليت فيه أعداك أو خذلت فيه أحباك أو تعرضت فيه لشيء من غضبك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه ثم عدت فيه ونقضت العهد فيما بيني وبينك جرأة مني عليك با گستاخی با جرأت لمعرفتي بكرمك وعفوك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب أدناني من عذابك أو نأى عن ثوابك أو هجب عني رحمتك أو كدر علي نعمتك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب حللت به عقدا شددت
أو حرمت به نفسي خيرا وعدتني به فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب ارتكبته بشمول عافيتك أو تمكنت منه بفضل نعمتك أو قبيت عليه بسابق رزقك أو خير أردت به وجهك فخالتني فيه وشارك فيني ما لا يخلص لك أو وجب علي ما أردت به سواك فكثير ما يكون كذلك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب دعتني الرخصة فحللته لنفسي وهو فيما عندك محرم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين مولاي. اللهم واستغفرك لكل ذنب خفي عن خلقك ولم يعزب عنك فاستقلتك منه فأقلتني ثم عدت فيه فسترته علي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب ختمت إليه برجلي أو مددت إليه يدي أو تأمله بصري أو أصغيت إليه بسمعي أو نطق به لساني أو أنفقت فيه ما رزقتني ثم استرزقتك على عصياني فرزقتني ثم استعنت برزقك على معصيتك فسترت علي ثم سألتك الزيادة فلم تخيبني وجاهرتك فيه فلم تفضحني فلا أزال مصرا على معصيتك فلا تزال عاودا علي بهلمك ومغفرتك يا أكرم الأكرمين. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يوجب علي صغيره أليم عذابك ويهل بي كبيره شديد عقابك وفي اتيانه تعجيل نقمتك وفي الإصرار عليه زوال نعمتك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم
واستغفرك لكل ذنب لم يطلع علي أحد سواك ولا علمه أحد غيرك ولا ينجيني منه إلا علمك ولا ينسأه إلا عفوك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يزيل النم أو يهل النقام أو يعجل العذاب أو يكثر الندم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يمحق الحسنات ويضاعف السيئات ويعجل النقمات ويغضبك يا رب السماوات فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب أنت أحق بمعرفته إذ كنت أولى بسترته فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم استغفرك لكل ذنب تجحمت فيه وليا من أوليائك مساعدة في لاداك أو ميلا مع أهل معصيتك على أهل طاعتك فصل على محمد وآل محمد فاغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب ألبسني كبرة وانهماك فيه ذل أو آيسني من وجود رحمتك أو غسل بي الياس عن الرجوع إلى طاعتك لمعرفتي بعظيم جرمي وسوء ظني بنفسي بخودم بدگمان بودم فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك
لكل ذنب أوردني الهلكة لولا رحمتك وأهلني دار البوار لولا تغمدك مولاي من وسلك بي سبيل الغي لولا رشدك فصلى على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم استغفرك لكل ذنب ألهاني عما هديتني إليه أو أمرتني به أو نهيتني عنه أو دللتني عليه فيما فيه الغذ لبلوغ رضاك وإيثار محبتك والقرب منك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يرد عنك دعائي أو يقطع منك رجائي أو يطيل في سخطك عنائي أو يقصر عندك أملي فصلى على يا محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم استغفرك لكل ذنب يميت القلب ويشل الكرب ويرضي الشيطان ويسخط الرحمن فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم استغفرك لكل ذنب يعقب اليأس من رحمتك والقنوط من مغفرتك والحرمان من ساعة ما عندك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب مغدت نفسي عليه إجلالا لك فأظهرت لك التوبة فقبلت سألتك العفو فعفوت ثم مال بي الهوى إلى معاودته تمن في سعة رحمتك وكريم عفوك ناسيا لوعيدك راجيا للجميل وعدك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين اللهم واستغفرك لكل ذنب يوجب سواد الوجوه
يوم تبيض وجوه أوليائك وتسود وجوه أعدائك إذا أقبل بعضهم على بعض يتلاومون. فقيل لهم لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. فصلى على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدعو إلى الكفر ويطيل الفكر ويورث الفقر ويجلب العسر. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يدني الآجال ويقطع الآمال ويبتر الأعمار. فهت به أو سمت عن حياء منك عند ذكري أو أكننته في صدري أو علمته مني فإنك تعلم السر وأخفى. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يكون في اجتراحه قطع الرزق ورد الدعاء وتواتر البلاء وورود الهموم وتضاعف الغموم. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يبغضني إلى عبادك وينفر عني أولياءك أو يوحش مني أهل طاعتك لوحشة المآسي والركوب الحوب وكآبة الذنوب. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب دلست به مني ما أظهرته أو كشفت عني به ما سترته أو قبحت به مني ما زينته
فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب لا ينال به عهدك ولا يؤمن به غضبك ولا تنزل معه رحمتك ولا تدوم معه نعمتك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب استخفيت له ضوء النهار من عبادك فبارزت به في ظلمة الليل جرأة مني عليك ألا أني أعلم أن السر عندك علانية وأن الخفية عندك بارزة وأنه لن يمنعني منك مانع ولا ينفعني عندك نافع من مال وبنين إلا أن أتيتك بقلب سليم. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب يورث النسيان لذكرك ويعقب الغفلة عن تحذيرك أو يمادي في الأمن من أمرك أو يتمو في طلب الرزق من عند غيرك أو يؤيس من خير ما عندك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب لهقني بسبب عتبي عليك في اهتباس الرزق عني وإرادي عنك وميلي إلى عبادك بالاستكانة لهم والتضرع إليهم. وقد أسمعتني قولك في محكم كتابك فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب لزمني بسبب كربة استعنت عندها بغيرك أو استبددت بأحد منها دونك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين.
اللهم واستغفرك لكل ذنب حملني على الخوف من غيرك أو دعاني إلى التواضع لأحد من خلقك أو استمالني إليه التمو فيما عنده أو زين لي طاعته في معصيتك استجرارا لما في يدك وأنا أعلم بحاجتي إليك لا غنى لي عنك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم استغفرك لكل ذنب مدحته بلساني أو هشت إليه نفسي أو حسنته بفعالي أو هثثت إليه بمقالي وهو عندك قبيح تعذبني علي فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب مثلته في نفسي استقلالا له وسورت لي استصغاره وهونت علي الاستخفاف به حتى أورطتني فيه فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم واستغفرك لكل ذنب جرى به علمك في وعلي إلى آخر عمري بجميع ذنوبي لأولها وآخرها وعمدها وخطاها وقليلها وكثيرها ودقيقها وجليلها وقديمها وحديثها وسرها وعلانيتها وجميع ما أنا مذنب وأتوب إليك وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لي جميع ما أحسيت من مظالم العباد قبلي فإن لعبادك علي حقوقا أنا مرتهن بها تغفرها لي كيف شئت وأنا شئت يا أرحم الراحمين. همه صدا بزنید الهی الهی